لجنة كأس الجمهورية، السيد باكري نوردين، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للتذاكر، كان 50,000 تذكرة مقسمة على الفريقين. كل فريق يملك حصة 25,000 تذكرة باللون تاع الفريق. والأبواب، العفو، الشبابيك، يوم المباراة تكون شبابيك مغلقة، وكل من الفريقين يأخذ الحصة تاعو مسبقا إن شاء الله. وين يبيعها؟ نعم. وين يبيعها؟ يبيعها في تيزي وزو، يبيع في تيزي وزو، تاع العباس يبيع في العباس. في ذات الشبابيك، les guichets seront fermés le jour de match. في ذات السياق في الابواب مفتوحه من الصباح، من 7 صباحا الى صباح. القسمي محمد السعيد، سكتي زوج.